الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، صاحب الفضيلة والسماحة إمام الحرم المكي الشريف، والإخوة الفضلاء والعلماء النبلاء والعامة من المسلمين، إنني أستميحكم عذراً أنني أريد أن أتكلم في هذه المناسبة السارة بلغة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغة القرآن الكريم ولغة السنة المشرفة ولغة الجزيرة العربية. أيها الإخوة الفضلاء العرب، إن هذا الجمع الحاشد يشهد أمام الله تبارك وتعالى وأمام الناس أن الحق يعلو ولا يعلى عليه، وأن الله تبارك وتعالى عندما بعث رسوله محمدًا صلى الله عليه وسلم لم يبعث رسولاً يزكي القلوب ويعلم الناس فحسبه، بل إنما أراد أن يظهره وأن يظهر دينه على الأديان كلها. قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيها الإخوة الفضلاء، إن جمعية العلماء التي تعقد هذا الحفل التاريخي العظيم، هذه الجمعية للعلماء هي التي حررت بلاد الهند من الإنجليز. هذه الجمعية التي تنتمي إلى الإمام مجدد الألف الثاني السرهندي، وإلى الإمام ولي الله الدهلوي، وإلى الإمام أحمد بن عرفان الشهيد، وإلى الإمام محمد قاسم النانوتفي، وإلى الإمام رشيد أحمد الغنغوهي، وإلى الإمام محمود حسن الديوبندي، وإلى الإمام حسين أحمد المدني. والآن يؤم هذه الجمعية هذا الإمام محمد أرشد المدني الذي لقبناه بأمير الهند، هو أمير المسلمين في الهند. ولا بد أن يعرف هذا عند العرب وعند العجم، أن محمود حسن الديوبندي الذي يعرف بحركة المناديل الحريرية، والذي أراد أن يجمع الأفغان وأن يجمع الأتراك وأن يجمع أهل الحجاز وأن يجمع الألمان على محاربة الإنجليز، وهو الذي استطاع بمواصلة هذه الجهود في كل ميدان أن يحرر هذه البلاد. تحرير هذه البلاد تم على أيدي العلماء الذين ينتمون إلى ديوبند وينتمون إلى ندوة العلماء وينتمون إلى الإمام أحمد بن عرفان الشهيد الذي أراد أن يحرر هذه البلاد من الإنجليز. ولا بد أن يعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم إنما بعث ليحرر العالم أجمع. ولا بد أن نتذكر هنا بعد ذكر الخلفاء الراشدين وكبار الصحابة، نتذكر ذلك الصحابي الذي وقف أمام رستم. وأبارك للعامة والخاصة، وأكتفي في هذه المناسبة بهذه الكلمة انتماء إلى الرسول العالمي الأخير صلى الله عليه وسلم، وحبا له وتفدية له بنفوسنا وأرواحنا، وتعظيما لصحابته الميامين.